عندما تهبط طائرة، يمكن للطيار سحب رافعة تفعل على الفور فتحة السقف لتفتح بينما تبدأ محركات الصواريخ الموجودة أسفل المقعد في الانطلاق. يؤدي هذا إلى إطلاق المقعد والطيار خارج الطائرة إلى السماء. يتم تنشيط صواريخ التثبيت للحفاظ على المقعد في وضع مستقيم، بينما يتم فتح مظلة صغيرة لإبطاء السقوط. ثم يتم تحرير المظلة الرئيسية، مما يضمن هبوطاً متحكماً به إلى الأرض.